السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه اس بي شانيل. كنتمنى انكم تكونوا كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم وانتم بخير وعلى خير. من بعد ما شفنا لي فيغ دو دوزيام غروب او بريزون، اليوم ان شاء الله جينا نديرو ان اكزرسيس دابليكاسيون. يعني من بعد ما شفنا افعال المجموعه الثالثه التصريف ديالها في الحاضر، هذا النهار غادي نشوفوا تمرين تطبيقي لهذه الافعال. Exercice d'application, verbe du troisième groupe plus la correction. في المقابل ديالها بالعربية تمرين تطبيقي لأفعال المجموعة الثالثة مع التصحيح. في الأول شفنا أفعال ديال المجموعة الأولى les verbes du premier groupe. من بعد شفنا الأفعال ديال المجموعة الثانية les verbes du deuxième groupe. ومن بعد أفعال المجموعة الثالثة هما verbe du troisième groupe. درنا l'exercice ou correction ديال premier groupe, exercice correction deuxième groupe وهذا الفيديو ديال troisième groupe. خليكم معنا. في الاول قلنا premier groupe هما الافعال اللي كيساليو ب er، يعني افعال المجموعه الاولى هما الافعال اللي في النهايه ديالهم er، اما افعال المجموعه الثانيه هي اللي في النهايه ديالهم er. بينما افعال المجموعه الثالثه كاين بزاف ديال النهايات بحال ITRE TRE DRE الى اخره. هو كلشي هادشي شفناه في الدرس، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف ان شاء الله. في الاول درنا لي برونون بيرسونيل سوجي مع الفيرب على الانفينيتيف، اي درنا الضمائر الشخصيه مع الفعل غير مصرف. بدينا بجو كونيتر، جو اللي كتعني انا مع لو فيرب كونيتر اللي هي يعرف، نو اللي هي نحن مع لو فيرب ميتر اللي هي يضع، tu اللي كتعني انت مع لو فيرب prendre اللي هي ياخذ، elle اللي هي كتعني هي elle اللغه الفرنسيه، المقابل ديالها بالعربيه هي مع لو فيرب atteindre اللي هي يحقق، vous اللي كتعني هم مع لو فيرب résoudre اللي هي يحل. كنقولوا résoudre un problème يعني أنا نحل مشكلة، problème مشكلة، résoudre هو الحل، زعما كيفاش نحلوه. il pluriel هي هم مع le verbe croire اللي هي يعتقد، elle pluriel مع le verbe vouloir اللي هي يريد، il singulier مع le verbe dormir اللي هي ينام. هاد l'exercice عندنا لو برونون بيرسونيل جو كيعني انا مع لو فيرب كونيتر. غادي نشوفوا القاعده. هاد القاعده كتمشي على كاع الافعال اللي كتسالي ب اي تي ار او. هادي كاع الافعال اللي كتسالي ب اي تي ار او كنديروا لها هاد القاعده اللي هي مع جو كنديروا الراديكال بلس اي اس، tu radical plus is، il ou elle singulier radical plus it، nous radical plus ils sont، vous radical plus ic، il ou elle pluriel radical plus is. للإشارة الراديكال هو الجزء الغير متغير في الفعل، أما لا terminaison هي هذه is is it ils sont إيسي إيس. هنا وفصلت لو فيرب درت كوني هو الراديكال اللي هو بهذا اللون، اما اي تي ار او هي لا تيرمينيزون اللي بالازرق. كيفاش غادي نديرو لا كونجوغيزون ديال لو فيرب كونيتر؟ كنحطو جو وكنجيبو هاد كوني اللي هي الراديكال كنحطوه وكنشوفو جو شنو لا تيرمينيزون ديالو. بما ان مع جو كاينه اي اس كنزيدو اي اس وكترجع je connais يعني أنا أعرف، يعني أنا كنعرف. دابا غادي نشوفوا لو برونون بيرسونيل نو مع لو فيرب mettre. القاعدة هي هذه، يعني كاع لي فيرب لي ديال troisième groupe اللي كيتساليو ب تي ار او كتسري عليهم هاد القاعدة. je radical plus s، tu radical plus s، il est singulier radical plus t، nous radical plus ONS، vous radical plus EZ، il est pluriel radical plus ENT.
جينا لو فيرب ميتر وفصلناه درنا ميت هو الغاديكال، والتي ار او هي لا تيرمينيزون اللي هضرنا عليها. باش غادي نديرو درنا نو، ها هي هذه اللي هنا درنا غاديكال ميت، هنا عندنا مع نو او ان اس، جبنا الاو ان اس وحطيناها. نو ميتون، نو ميتون يعني نحن وضعنا شي حاجه في شي بلاصه. كذلك لو فيرب بروندر درناه مع تو. فيرب بروندر كيتسالي بالدي ار او، لي فيرب لي كيتساليو بالدي ار او القاعده ديالهم كتكون بحال هكذا، مع جو راديكال بلس دي اس، مع تو راديكال بلس دي اس، il est singulier radical plus d. nous radical plus ons, vous radical plus ez, il est pluriel radical plus ent. prend هو راديكال دي ار او هي التيرمينيزون اللي غادي نبدلو. كنجيو مع تو كنحطو prend اللي هو الراديكال ونشوفو في القاعده عندنا تو راديكال بلس دي اس، كنجيبو دي اس مع الراديكال كترجع لنا تو برون. تو برون اللي هي انت تاخذ، انت خديتي شي حاجه. نفس الشيء مع لو فيرب اتان، لي فيرب اللي كتسالي دي ار او ها هي القاعده ديالهم، مع جو راديكال بلس اس، تو راديكال بلس اس، il est singulier radical plus t. nous radical plus gnos, vous radical plus gnez, il ou elle pluriel radical plus gnent. هنا عندنا ال كنحطوها كما هي، كنشدو الراديكال اتان ها هو، كنشوفوا القاعده شنو كتقول. القاعده كتقول لنا ال كنديروا راديكال بلس تي، كنجيبوا هاد التي ونحطوها في مور الراديكال كترجع لنا الاتان. الاتان هي يحقق ولا هي تحقق ولا هي تصل لواحد الهدف. لو فيرب résoudre، لي فيرب اللي كيساليو او او دي ار ها هي القاعده ديالهم، مع جو راديكال بلس او يو اس، تو راديكال بلس او يو اس، il est singulier radical plus OUT, nous radical plus OLVONS, vous radical plus OLVEZ, il ou elle pluriel radical plus OLVENT. كنشوفو هنا غيز هو راديكال ودغ هي لا تيرمينيزون، كنحطو الكونجوغيزون فو مع غيز، كنشوفو فو شنو قالت لنا القاعده، كنديرو او ال في او زد كنجيبوها نحطوها. ملي كنحطوها كنطقوها فو ريزولفي، فو ريزولفي هم يحلون. كاين لو فيرب كروار كيتسالي ب او اي ار او، القاعده ديالو كالتالي، مع جو راديكال بلس او اي اس، تو راديكال او اي اس، il est singulier radical او t, nous radical o y o n s, vous radical plus o y e z, il ou elle pluriel radical plus o i e n t. عندنا السي ار هي الراديكال وهو لا تيرمينيزون، كنحطو هنا il كنحطو الراديكال وكنشوف القاعده شنو كتقول. القاعده كتقول لنا الراديكال بلس او اي او ان تي، كنجيو لهنا نحطو او اي او ان تي كترجع il croit. il croit اللي كتعني هم يعتقدون، كيعتقدوا بشي حاجه. كاين كذلك لو فيرب vouloir، قلنا vouloir و pouvoir des exceptions كيتسالوا ب او اي ار، القاعده ديالهم كتكون كالتالي، مع جو راديكال بلس او يو اكس، تو راديكال بلس او يو اكس، il ou elle radical plus او يو تي، nous radical plus او يو ال او ان اس، vous radical plus او يو ال او زد، il ou elle pluriel radical plus او يو ال او ان تي. الفرق ما بين vouloir و pouvoir هو هاد ال. في pouvoir عندنا في، يعني هنا في بلاصه ال في وهنا في بلاصه ال في وهنا في بلاصه ال في. مثلا الا كانت عندنا نو مع pouvoir كنقولوا ما كنقولوش نو بولون، ولكن كنقولوا نو بوفون. vous pouvez، ils peuvent، elles peuvent. اما هنا غادي نشوفوا تصحيح ليكزارسيس، كان عندنا ال كنحطوا ال، عندنا الراديكال في ها هو، كنشوفوا القاعده شنو كتقول، مع il و ال كنديروا راديكال بلس او يو ال او ان تي.
ها هي او يو ال او ان تي كترجع ال فول. ال فول يعني هن أردنا، يعني هن بغاو شي حاجة. الفرق ما بين فولوار بوفوار هو ال. كاين لو فيرب دورمير واخا كيتسالي ب اي ار، ولكن هذا ديال تخوازيام غروب لهذا. ها هي القاعده ديالو. مع جو كاين راديكال بلس اس، تو راديكال بلس اس، il singulier radical plus t، nous radical plus ons، vous radical plus ez، il el pluriel radical plus ent. بما ان هنا عندنا il وهنا dormir، dorm هو راديكال و اي ار هي لا تيرمينيزون، كنحيدو الاي ار كنحطو هنا dorm اللي هو راديكال. كنشوفو شنو كتقول القاعده، كتقول راديكال بلس او ان تي، كنجيبو او ان تي مع الراديكال كتولي il dorm. il dorm يعني هم ناموا، يعني هما نعسوا، هم نعسوا. للإشارة فقط، الام اللي في dormir مع جو و تو اي و ال سانغولي ما كتكونش، وكنقولوا جو دور، تو دور، il دور، elle دور، يعني الام كتحذف نهائيا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون مفيد بالنسبه لكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.